الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 14 पारा 13 से 14 तक की तिलावत पढ़ना अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे और इस पे अमल करने की तौफीक दे आमीन सुम्मा आमीन ولو أخذوا الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون تصف ألسنتهم كذبا أن لهم الحسنى لا يعلم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وأنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون 14 पारा 13 से 14 तक की तिलावत मैंने पढ़ी अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और अगर पढ़ने में कोई गलती हो तो अल्लाह ताला माफ फरमाए आमीन।